La grenouille et le rat. Tel comme dit Merlin cuit d'enseigner autrui, qui souvent s'enseigne soi-même. J'ai regret que ce mot soit trop vieux aujourd'hui, il m'a toujours semblé d'une énergie extrême. Mais afin d'en venir au dessin que j'ai pris, un rat plein d'embonpoint, gras et des mieux nourris, et qui ne connaissait l'avant ni le carême, sur le bord d'un marais égayait ses esprits. Une grenouille approche et lui dit en sa langue: Venez me voir chez moi, je vous ferai festin. Mais si rat promit soudain, il n'était pas besoin de plus longue harangue. Elle allégua pourtant les délices du bain, les curiosités, le plaisir du voyage, sans rareté à voir le long du marécage. Un jour, il conterait à ses petits-enfants les beautés de ces lieux, les mœurs des habitants et le gouvernement de la chose publique aquatique. Un point sans plus tenait le galant empêché. Il nageait quelque peu, mais il fallait de l'aide. La grenouille à cela trouve un très bon remède. Le rat fut à son pied par la patte attachée un brin de gens qu'on fit l'affaire. Dans le marais entré, notre bonne commère s'efforce de tirer son hôte au fond de l'eau. Contre les droits des gens, contre la foi jurée, prétend qu'elle en fera gorge chaude et curée. C'était à son avis un excellent morceau. Déjà dans son esprit, la galante le croque, il atteste les dieux, la perfide s'en moque, il résiste, elle tire en ce combat nouveau. Un Milan qui dans l'air plané faisait la ronde, voit d'en haut le pauvret se débattant dans l'onde. Il fond dessus, l'enlève et par même moyen la grenouille et le lien. Tout en fut, tout est si bien que de cette double proie l'oiseau se donne au corps joie, ayant de cette façon à souper chair et poisson. La ruse la mieux ourdie peut nuire à son inventeur et souvent la perfidie retourne sur son auteur. الجرانة والفار. كيف ما قال السيد ميرلين، كاين اللي زعما مشى باش يدرس ويعلم، علموه الفاهمين، وكاين اللي زعما مشى باش يتحايل ويكلح، كلحوه القادرين. وحنا هنا ننتهزوا الفرصة وبهاد القصة وهاد المثال الاثنين نشوفوا واش كان حاب يقصد السيد ميرلين. واحد النهار الجرانة شافت فار مهبر ومبطبط وسمين، قالت بلا شك هذا في البرمة لحمو بنين، وفي الحين عولت تنصب له كمين. الفار للبركة جاي مقدم يشم ويشمشم كاش ما يلقى طعام يشغل به الفم. من تحت الماء الجرانة فيه تعس، والفار لما وصل لشط البركة حبس بالهدوء بلا حس. الجرانة زادت قدمت من تحت الماء خرجت، ومع الفار بلغة الجران تكلمت، قالت له يا الفار واش تقول له كان نعرضك للدار، وإذا راك جيعان نكرمك وتروح شبعان. الفار مسكين طمع، والجرانة زادت قالت بكلام الخدع يا الفار أنا من سلالة الضفدع، وإذا راك حاب تاكل حتى تشبع لازمك تدخل معايا للمستنقع. لكن الفار مسكين خاطيه العوم، يعرف غير ياكل وما يعرفش يصوم. والجرانة باش الفار فيها يثيق وبالخديعة ما يفيق، زادت زهات له الطريق، قالت له يا صديق ندخلك معايا تحت الماء، تضرب فيها تحميمة، تشوف العجايب والغرايب، تتعجب وتنبهر، ولما تشيب وتكبر تقول يا ولادي عالم البرمائي عالم واحد آخر، وفيه موجود الشيء اللي ما كانش في البحر. الفار حل فمو وبهت وقال بعد ما سكت يا الجرانة شهيتيني، لكن راكي تعرفيني أنا فلن العوم خاطيني. الجرانة عليه ردت قالت وهي على راسو معولة يا الفار هذه حاجة سهلة، خليني من رجليك نربطك، من راس الخيط نجرك حتى للدار نوصلك. الفار بلا ما شعر وبلا ما فكر في الخطر للجرانة قال انا على كل حال نموت على الطعام، درك نمشي معاك وما كان له نطولوا في الكلام. الفار تقول عليه تسحر، الجرانة تربط فيه وهو حلم السفر مديه. في مخو باقي يتخيل كيفاش لدار الجرانة يوصل وتقدم له واش ياكل. الفار زعما ماهوش مغفل، لكن داه الطمع وما فاق حتى لما في البركة تبل. هنا عرف روحه طاح في مشكل وفي مصيدة الجرانة حصل. مسكين حاول يرجع للشط، بدا يتخبط ويفرفط، يصرخ ويعيط والجرانة فيه تهبط، تحط وتحط، تحلف وتعيط، وراسك غير اليوم نتغدى بيك مكره في القطط. هكذا ظلوا الاثنين متعاركين في صراع كبير، حتى لما من السما شافهم واحد الطير. هاد الطير كان من الصقور، خرج يحلق ويدور كاش ما يلقى فطور. وبعد ما حلق عليهم ودار، برز الضفار، فتح المنقار وهبط، خطفهم الاثنين وطار. في السماء حكم بيهم الطريق للدار، داهم لولادو الصغار وفطورهم اليوم بالجرانة والفار. هكذا اللي يدير الشر ويكون لصحابه ناويه، في كثير الأحيان الشر يدور عليه.